Bonjour زينات، كي راكم؟ انا ça va الحمد لله. اليوم نت نجوع 10، وجدت روحي، خرجنا، رحت ديت عملية، دارت ال vaccin تاع 18 mois، c'est le dernier vaccin، enfin ça passe vite. البارح زادت. هيا كي كنا جايين لقينا السردين، السردين هذيك الشابة هذيك. دوكا حنغسل الماء، نقي الدنيا باش نقي السردين parce que عطولي حاله خلطه. donc حبيت ندير لكم شوية تحفيز. لازمني نقلي السردين ونقلي، ندير شوية مقلة بطاطا برك باش يفطر كريم. صباح ناض بكري، هو دار footing وراح رقد، تما انا اللي نتفرح فيا اليوم. Alors واش راح نديرو؟ ندير lavage، نغسل حوايج، نحي الحوايج من ال machine خلطه، ماشي من ال machine، من ال sèche-linge، كنت نشرتهم البارح. دوك نغسل. مع قلت لكم ندير لكم شوية تحفيزات باش تنوضوا تخدموا الشغل. هيا تبعوني. باش نغسل معنا نهبط. يا خفيف، ما عنديش باش نغسل معي. هاي كلاريس نسي mon amour، عمري pour toujours، مادام عشقك في الدربوكة بالقلب قرابي. ما قلت لكمش البنات، عندي عرس في بوسعاده ان شاء الله le 21، راني حابة نلبس نايلي، راني حابة نقلب الدنيا في بوسعاده.